النهاردة عن بنت صغيرة اسمها ماتيلدا. البنت دي كانت ذكية جدا وعندها قدرات خارقة، وكانت بتقدر تتحكم في الأشياء من بعيد. ماتيلدا وهي عندها سنة كانت بتعرف تكتب اسمها، وهي عندها سنتين كانت بتعرف تعتني بنفسها، ولما بقى عندها 3 سنين كانت بتعرف تطبخ لنفسها، ولما بقى عندها 4 سنين قرت كل المجلات اللي موجودة في البيت، ولما تمت ال5 سنين كانت بتروح المكتبة عشان تقرا الكتب. ولكن رغم ذكائها أهلها ما كانوش مهتمين بيها. ماتيلدا كانت ساكنة في حي جميل، ولكن عيلتها ما كانوش عيلة كويسة. والدها كان شغال في بيع السيارات المستعملة، وكان بيبيع العربيات بأسعار فلكية. أمها كانت كل اللي بتهتم بيه نفسها بس، لدرجة إنها وهي لسه بترضع نسيتها في العربية. وأخوها كان دايما عنيف معاها وما بيحبهاش، ولكن قراية ماتيلدا للكتب حسستها إنها مش لوحدها. ولما بدأ ذكائها يبان وتحسب عمليات حسابية في ثواني، أبوها كان عاوز يعاقبها وكان بيقول عليها متعالية. وماتيلدا انزعجت من أسلوب أبوها وعملت فيه مقلب وحطت له الصبغة مكان زيت الشعر. ولما لقيت أبوها بيغش الناس وبيبيع لهم عربيات فيها مشاكل، عملت فيه مقلب تاني وحطت له الغيرة على الطاقية بتاعته، واضطر إنه يقص شعره علشان يعرف يشيل الطاقية. وفي يوم والدها حاول يجبرها إنها تتفرج على التلفزيون، ودي كانت بداية استعمال ماتيلدا لقوتها، وفجرت التلفزيون. وبعدها قرر والدها يوديها المدرسة، ولكن المدرسة اللي راحتها كانت الأسوأ. ومديرة المدرسة كانت امرأة ضخمة وعنيفة، وكانت بتحب تعذب الأطفال. عشان لقت بنت عاملة ضفيرة، مسكتها من شعرها ورمتها من فوق السور. ولكن معلمة ماتيلدا كانت مختلفة، طيبة وبتساعد الأطفال كلهم، والأطفال كانوا بيحبوها جدا. واكتشفت ذكاء ماتيلدا وإنها تقدر تحسب الأرقام الكبيرة بسهولة. ولما قالت للمديرة إنها ذكية جدا ولازم ننقلها سنة أعلى، قالت لها أنت مش قادرة عليها وعايزة تتخلصي منها، فكرة ذكية مني، ولو كده هاتيها احبسها في غرفة الخنق. ودي غرفة كانت المديرة بتحبس فيها الأطفال. ولما روحت ماتيلدا حاولت تحكي لأمها عن أول يوم في المدرسة، ولكنها سدت ودنها ومرضتش تسمعها. ولما المديرة مرضتش تسمع لمعلمة ماتيلدا، قررت إنها تروح لعيلتها البيت وتقول لهم إن بنتهم ذكية جدا ولازم يعتنوا بيها أكتر، وإنها بتتمتع بقدرات حسابية خارقة، وإنها قرت كتب المعلمة ما قرتهاش إلا في تانية جامعة، بعد كام سنة ممكن تدخل الجامعة. ولكن العيلة دي كانت مجنونة جدا، فأمها ردت عليها وقالت لها إن البنت ما بتعملش أي حاجة بالذكاء ولا الجامعة. وبص لنفسك وليا، أنا اخترت الجمال وانت اخترت الكتب، ولكني متجوزة رجل غني وعندي بيت كبير، وانت بتضيع حياتك في تدريس الأطفال والتريقة عليها. وقبل ما تمشي المعلمة سابت كتاب لماتيلدا. وتاني يوم علشان عربية المديرة اللي شاريها من والد ماتيلدا باظت، قررت تعاقبها ودخلتها غرفة الخنق. وصاحبتها عشان تنتقم لماتيلدا حطت سحلية للمديرة في المية، وراحت المعلمة أنقذت ماتيلدا. ولما رجعت كانت المديرة بتعذب طفل، ولما بدأت تشرب من المية الأطفال ضحكوا عليها، واتهمت ماتيلدا إنها اللي حطت لها السحلية في المية. واستخدمت ماتيلدا قوتها ورمت السحلية على المديرة، وضحك عليها الفصل كله. وبعد المدرسة المعلمة خدت ماتيلدا لبيت المديرة وبدأت تحكي لها قصتها، إنها وهي عندها سنتين والدتها توفت، وأبوها بعت لأخته الغير شقيقة علشان تعيش معاهم وتاخد بالها منها، ولكنها كانت بتعاملها بقسوة. ولما بقى عندها 5 سنين أبوها مات وهربت من عمتها وأجرت كوخ وكملت تعليمها وبقت مدرسة. وبعد لما شربوا الشاي وراحوا بيت المديرة علشان ترجع صور أبوها وأمها والدمية بتاعتها وهي صغيرة، ولكن المديرة عربتها اتعطلت ورجعت البيت. ولما شافت الغطا بتاع صندوق الشوكولاتة مش في مكانه، عرفت إنه في حد في البيت وبدأت تطاردهم، وكانت هتمسك ماتيلدا، ولكن مسكت في الترابيزة والمعلمة حاولت تنقذها وهبدت الباب، ولفت من الدور التاني وخدت ماتيلدا وهربوا من شباك السرداب. ولكن المديرة ما سابتهمش وجريت وراهم، ولكنهم استخبوا. ولما روحت البيت لقت أمها قاعدة مع 2 من الشرطة وبتحسبهم بيبيعوا عقارات، وقالت لها إنهم شرطة ولكنها كدبتها. وجه أبوها وعمل مشكلة مع أمها، واكتشفت ماتيلدا إنها تقدر تتحكم في الأشياء لما يبقى في حد بيزعق لها، وبدأت تتدرب لغاية لما أتقنت قدرتها وبقت تقدر تتحكم في الأشياء بسهولة. وقررت إنها تنتقم من المدير، وأول حاجة عملتها إنها رجعت الدمية بتاعت المعلمة، وبدأت تخوف المديرة وتخلي الساعة ترن والنور يطفي، وولعت لها في الصورة بتاعتها.
وعلقت مكانها صورة والد المعلمة ومشيت. ولما راحت المدرسة تاني يوم ادت المعلمة الدمية بتاعتها وورت المعلمة ازاي بتقدر تتحكم في الأشياء. والمعلمة كانت مذهولة ودخلت المديرة الفصل وبدأت تكسر فيه، وكانت هتكسر دراع المعلمة، وكانت عايزة تاخد ماتيلدا وتحطها في غرفة الخنق تاني. بس ماتيلدا بدأت تتحكم في الطباشير وكتبت على السبورة إنها والد المعلمة، وإنها لو مرجعتش البنت البيت وفلوسها هينتقم منها. بدأت تضربها لغاية لما أغمى عليها، ولما فاقت مسكت ولد ورمته من الشباك، ولكن ماتيلدا اتحكمت في الولد وخلته يطير ويرجع تاني يضرب المديرة، وبدأت تدوخها ورمتها برا الفصل، وكل الأطفال رموها بالأكل ومشيت من المدينة ورحلت للأبد. وبعدها المعلمة اتبنت ماتيلدا من أهلها، بقت تعتني بيها. الفيلم ده قصته جميلة جدا. ما تنساش تحط لايك وتشترك في القناة علشان ما يفوتكوش فيديوهاتنا الجاية. مع السلامة.